والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين والمعصومين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. خدایا بحمد انبیاء مدد اے محمد مصطفیٰ مدد بڑائے مائنی بات وجار یار نبی ببرکت ہم اللہ اولیاء مدد. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.